مشروع سيمينيو في مانشستر سيتي قرار قبل ما يكون صفقة. تخيل لاعب في منتصف العشرينات، مش نجم عالمي ومش اسم ترند، لكن أول أسبوعين في يناير ممكن يغير بيهم مسار هجوم مانشستر سيتي بالكامل. أنطوان سيمينيو اسم فجأة بقى في قلب سوق الانتقالات، مش لأن النادي عايز يبيعه، لأن في بند فسخ عقد بيقفل العداد 65 مليون جنيه استرليني أو الصفقة تضيع. والسؤال هنا مش مين هيشتريه، السؤال الحقيقي ليه مانشستر سيتي بالذات هو الأقرب لضم سيمينيو، وليه باقي الأندية انسحبت واحد ورا التاني. سيمينيو من لاعب مجتهد لهدف للكبار. خلينا نبدأ من الملعب مش من العناوين. سيمينيو الموسم ده مسجل 8 أهداف و3 تمريرات حاسمة في 16 مباراة فقط مع بورنموث. أرقام مش مجنونة لكن كافية تخلي كل كشاف البريمير ليج يكتبوا اسمه بالقلم الأحمر. اللي الملفت هنا إن الغاني سيمينيو طوله بيبلغ 1.85 سم، والقدم المفضلة للاعب بيحب يلعب بالقدم اليمنى، ومعروف بقدرته العالية في استخدام كلتا القدمين، وبفاعلية كبيرة في التسديد والتمرير كمان. عمره 25 سنة، جاهز بدنيا، مش مشروع بعيد. جناح ومهاجم لكن مش جناح تقليدي. سيمينيو بيتحرك في العمق وبيدخل الهاف سبيس وبيضرب في مناطق ضيقة، وده بالظبط اللي خلى الأندية الكبيرة تشوف فيه حاجة، بس مش كلها اقتنعت. بند الفسخ هو السبب الحقيقي للزحمة، والعقد هنا هو القصة، لأن بند فسخ العقد 65 مليون جنيه استرليني، وده صالح فقط في أول 10 أيام من يناير 2026. يعني مفيش مفاوضات طويلة، يا تدفع يا تخرج من السباق. وده بيفسر حاجة مهمة، ليه مانشستر سيتي اتحرك بدري وليه الباقي بدأ ينسحب. ليه الأندية خرجت من السباق زي مانشستر يونايتد اللي دخل واتكلم، لكن المفاجأة ان مشروع اليونايتد ما اقنعش اللاعب. سيمينيو مش عايز تجربة، عايز منظومة واضحة وجاهزة ومستقرة. وبالنسبة لتشيلسي فالقصة هنا أغرب، لأن اللاعب مولود في غرب لندن، المفروض يكون عنده ارتباط عاطفي بالنادي، لكن نادي تشيلسي بعد جس النبض انسحب. طيب ليه؟ مش السعر، لكن غياب وضوح الدور المشروع. وأرسنال ببساطة اللاعب مش موجود في خططها في المرحلة الحالية. ونادي ليفربول دراسة تحليل لكن مفيش عرض. وسيمينيو بأسلوبه الحالي مش أولوية قصوى في ليفربول، حتى توتنهام كان مهتم وبعدين غير أهدافه. والنتيجة الطريق فضل شبه مفتوح لنادي واحد فقط وهو مانشستر سيتي. بس هو ليه بيب جوارديولا مهتم؟ هنا القصة بتدخل في منطقة حساسة، لأن بيب جوارديولا مش شايف سيمينيو كجناح بديل لدوكو. سيمينيو شكله جناح لكن حركته مهاجم، بيدخل للعمق طول الوقت، وده اللي بيخليه وايد ناين مش جناح عادي او مهاجم تاني يكسر الخط. وده بيفتح ملف اخطر بكتير. مين لعيبة في مانشستر سيتي هتتأثر بصفقة سيمينيو؟ سافينيو واوسكار بوب، وضيف عليهم برناردو سيلفا، خصوصا مع مراقبة سعودية لمستقبل سيلفا، وفي احتمال كبير لخروجه في الصيف. يعني الصفقة لو تمت مش هتكون اضافة وبس، هتكون اعادة توزيع اوراق. بس المقارنة الحساسة اكتر هتكون بين سيمينيو ومرموش. وهنا السؤال لازم يتقال بصوت عالي. سيمينيو قوة بدنية واختراق من العمق، لعب بين الخطوط، وده يخليه قريب جدا في الشكل من عمر مرموش. المشكلة ان بيب جوارديولا عادة يا عايز جناح يفتح الملعب قوي، يا يلعب بمرونة تكتيكية خارقة. فهل سيمينيو هيكسب مكانه ولا يبقى نسخة مكررة تضغط على عمر مرموش؟ وده يخلي نجاح الصفقة تكتيكيا مش مضمون 100%، وكمان ممكن يفتح باب خروج لعمر مرموش من مانشستر سيتي او يقلل دوره بشكل اكبر. بس خلينا نتكلم بشكل واقعي، ان كانت صفقة ذكية او مخاطرة محسوبة، أنطوان سيمينيو اقرب لمانشستر سيتي. الباقي انسحب او تردد، فبند الفسخ بيضغط على سرعة اتخاذ القرار من إدارة مانشستر سيتي، لكن الصفقة ممكن تعيد تشكيل هجوم السيتي وممكن كمان تخلق أزمة أدوار. والسؤال اللي محتاج منك إجابته في حالة إن صفقة سيمينيو تمت، هل بيب جوارديولا بيضيف قطعة ناقصة ولا بيزود تشابه في الأدوار؟ اكتب رأيك وقول لي، هل تشوف سيمينيو مناسب فعلا للسيتي ولا كان هيكون أنجح مع ليفربول أو تشيلسي؟ وبس، أشوفكم في حلقات تانية جاية كتير، ويا ريت تتابع الحلقات اللي فاتت، وسلام.